اللهم لا تعذبني بمرض ولا تشقيني بولد ولا تسلط علي أحد ونجني من شر النفاثات في العقد. اللهم أنت العالم بالسرائر فأصلحها وأنت العالم بالحوائج فاقضها وأنت العالم بالذنوب فاغفرها. اللهم ارفع لي ذكرا وأصلح لي أمرا واغفر لي وزرا وأطل لي عمرا واشرح لي صدرا ولا تريني في حياتي إلا خيرا واملأ قلبي فرحا وسرورا. اللهم اجعل لي من كل عسر يسرا.